لا لا لا، مش ممكن. التليفون اللي معانا النهارده ده هو اللي بيثبت بالدليل القاطع ان شاومي فعلا زي ما هي قالت في خلال 3 سنين اللي جايين هتبقى هي نمره واحد في العالم في صناعه التليفون المحمول. التليفون اللي معانا النهارده هو شاومي بوكو اف 4 جي تي الجديد. تليفون امكانيات جباره، بروسيسور قوي، اداء عالي مقابل قيمه سعريه قليله. ابقوا معنا لاستعراض التليفون اللي معانا النهارده شاومي بوكو اف 4 جي تي الجديد، وتابعوا الحلقه دي لغايه نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون. خليكم معانا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. كنا استعرضنا في الحلقه اللي فاتت شاومي بوكو اف 4 5 جي الجديد، وشفنا الامكانيات بتاعته الجباره مقابل القيمه السوقيه او القيمه السعريه اللي بينزل بيها، واللي تعتبر تحت المتوسط او للناس او المستهلك المتوسط. النهارده بنستعرض مع بعضينا التليفون اللي فوق الوصف الرائع جدا، شاومي بوكو اف 4 جي تي الجديد، الخاص بالجيمرز، خاص بالجيم وامكانياته الجباره اللي نازل بيها مقابل القيمه السعريه القليله. التليفون فعلا التوليفه والطبخه اللي معمول بيها بتصنفه وتحطه في فئه فعلا الفلاج شيب. تليفون الاداء بتاعه قوي جدا، مخصص للجيم زي ما احنا هنستعرضه وهنشوف النهارده مقابل قيمه سعريه قليله. تابعوا معانا الحلقه دي حتى نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون دوت ونستعرضه مع بعضينا. ولكن قبل ما نبدا الاستعراض مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس هرد عليكم على طول. صندوق الوصف او الديسكريبشن اللي تحت الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا لاوفرز عاملينه على معدات احنا كنا استخدمناها او جربناها مع اصحابنا. خشوا خدوا فكره واشتروها دعما للقناه. يلا بينا نبتدي نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده شاومي بوكو اف 4 جي تي الجديد. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 26 ابريل 2022، ابتدى يطرح للبيع بعديها بيومين 28 ابريل 2022 في السوق العالميه، ولكن في السوق المصري الله اعلم هو هيوصل امتى. حتى الان لم تصدر اي اعلان رسمي او اشاعات بتقول هيجي امتى مصر. ابعاده 162.5 في 76.7 في 8.5 ملم. الوزن بتاعه 210 جرام. مبني على ان الطبقه الاماميه او الشاشه من كورنينج جوريلا جلاس فيكتس، والظهر من الازاز، والفريم من الالومنيوم. بيدعم طبعا تركيب شريحتين، والجانب الايمن للتليفون بيدعم بزرارين او 2 بوتوم اللي هما التريجر او اللي مخصصين للالعاب، ودول ماجنتيك تقدر ان انت تطلعهم او ان انت ترجعهم ما يبقوش بارزين من التليفون. مش بس كده، كمان تقدر تخصصهم لاي حاجه. يعني مثلا ممكن الزرار التحتاني بتاع التريجر ده تخصصه مثلا لالتقاط الصور او تصوير الفيديو، وفي نفس الوقت لما تيجي تشغل الجيم تقدر تخليه هو التريجر او الزرار كانك بالظبط هاردوير بدل ما يبقى تاتش ويبقى ديجيتال على الشاشه. نيجي بالنسبه للشاشه، الشاشه بقوه اموليد مليار لون. بالنسبه للهرتز 120 هرتز، بدعم الاتش دي ار 10 بلس، والنتس بتاعته بتوصل ل 800 نتس. مساحه الشاشه 6.67 انش بقوه استحواذ 86.2%. ريزوليوشن الشاشه 1080 في 2400 بكسل بقوه 395 بكسل لكل انش. طبقه الحمايه زي ما احنا قلنا كورنينج جوريلا جلاس فيكتس. السيستم اللي هينزل مع التليفون ده هو اندرويد 12 بالواجهه الام اي يو اي 13. بالنسبه للبروسيسور اللي احنا كنا بنشكر فيه هو كوالكوم سناب دراجون 8 الجيل الاول، المعتمديه بتاعته 4 نانومتر، احدث حاجه في السوق. واحنا زي ما احنا عارفين ان البروسيسور ده ثماني النواه او اوكتا كور. البروسيسور او النواه الرئيسيه او الكاستم بقوه 3.0 جيجا هرتز كورتكس اكس 2، ده المسمى بتاعها. الثلاث انويه الموفره او المتوسطه في الطاقه هي بقوه 2.50 جيجا هرتز كورتكس اي 710، والاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. الجي بي يو او وحده الرسوميات ادرينو 730. للاسف التليفون ده ما بينزلش بكريت ميموري، ولكن بينزل بذاكره 128 و256 من النوع يو اف اس 3.1، وبينزل رامات 8 جيجا بايت رام مع ال 128 و12 جيجا بايت رام مع ال 256. نيجي بالنسبه للكاميرات بتاعته الرائعه، هم 3 كاميرات في الظهر او الخلف،
64 ميجا بايت دي العريضه، فتحه عدسه 1.9 بتدعم البي دي اي اف والاوتو فوكس. وبالنسبه للكاميرا الالترا وايد دي 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2، والكاميرا الماكرو 2 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4. بالنسبه للتليفون بيدعمه بشكل شيك قوي للفلاش على شكل الصاعقه او علامه الصاعقه، دول ال اي دي فلاش بتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. غير كده ان الاشعارات او لما بيجي لك نوتيفيكيشن بتعمل شكل كده واضاءات خلفيه حوالين الكاميرا، شكلها شيك جدا زي ما باين في الصور او الفيديوهات اللي انا بستعرضها. بالنسبه لتصوير الفيديو، هو تصوير الفيديو بيوصل ل 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي، هي في المنتصف في الاعلى 20 ميجا بكسل عريضه، فتحه عدسه 2.4 بتدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار. الفيديو تصويره لغايه 1080 بفريمات 30 60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه بقى للسبيكر، التليفون فيه 4 سبيكر من كل الاتجاهات ومن الخلف عشان يدي اداء قوي اثناء وانت بتلعب الجيم. الاستيريو بتاعه طبعا بخاصيه الاستيريو مش المونو، وللاسف ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. نيجي لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث ب 5.2، الجي بي اس تراي باند، والان اف سي موجود، الانفراريد موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. سنسورز بالنسبه للفينجر برينت او البصمه فهي جانبيه وموجود فيه بقيه السنسورز الباقيه. نيجي بالنسبه للبطاريات او البطاريه، فهي 4700 ملي امبير، معاه فاست شارجنج 120 واط، يعني بيشحن 100% في 17 دقيقه بالظبط، وكمان ماجنتيك. التليفون بيدعم الباور ديليفري 3.0 كويك تشارجنج 3 بلس. اما بالنسبه للالوان فبينزل منه البلاك والسيلفر واليلو اللي احنا شايفين الصور بتاعته على العلبه والاشكال بتاعته اللي موجوده. نيجي بالنسبه لسعر التليفون هو 585 دولار، يعني تقريبا بالمصري بيوصل ل 10900 جنيه مصري، ده قبل الضريبه والجمارك. التليفون سعره بالامكانيات الجباره دي فعلا قليل جدا قصاد الاسعار اللي احنا بنشوفها دلوقتي في السوق المصري. يا رب اكون وفيت الحلقه حقها واديتكم نبذه بسيطه عن التليفون وامكانياته الجباره. مش هنسى طبعا اوصيكم زي كل مره، ما تنسوش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس هرد عليكم على طول. وصندوق الوصف بصوا عليها هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا، خدوا فكره وبصوا عليها واشتروا اذا حبيتوا دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، واسفين الاطاله، وسلام عليكم.